أهلا بكم أصدقائي وصديقاتي الأعزاء. في هذا الدرس سنتعلم رسم الضربان، ولكن أولا ادعمونا بالضغط على زر الاشتراك أو سبسكرايب لنستطيع أن نوفر المزيد من الدروس لكم. نبدأ برسم العين، قوس صغيرة للأعلى وأخرى للأسفل، ثم دائرة في داخل العين. نبعد قليلاً عن العين بمسافة عرض الإصبع ونرسم دائرة صغيرة للمنخار. من عند المنخار نمد قوس إلى جهة العين للجزء العلوي من الفم، ثم نرجع بقوس أخرى صغيرة تنتهي عند القوس في أعلاها. نمد قوس أخرى طويلة للفك، ثم نذهب إلى أعلى المنخار ونرسم قوس للجزء الأعلى من الرأس. نكمل بخط مموج للظهر، وقريب من العين نرسم الأذن بخط مائل قليلاً، ثم قوس لنغلق الشكل، وقوس أخرى في أعلى الشكل. نذهب إلى طرف الفك ونرسم خط مائل قليلاً للعنق، ونكمل بخط عمودي إلى الأسفل للرجل الأمامي الأول، ثم قوس للقدم، ونكمل القوس ونذهب إلى الأعلى قليلاً. لبطنه نمد قوس كبيرة. للرجل الخلفي الأول نرسم قوس، ثم قوس حادة للقدم، ونرجع إلى الأعلى بخط مقوس قليلاً. في أعلى الظهر نرسم قوس ونكمل إلى الأعلى بخط مموج للذيل. نذهب إلى أعلى الرجل الخلفي ونرسم قوس إلى اليمين، ونكمل مرة أخرى بخط مموج إلى الأعلى ونغلق شكل الذيل. نذهب إلى أعلى رأس الضربان لنرسم الشريط الأبيض الذي يميزه بخط مموج يذهب إلى طرف ذيله، ونعيد نفس الحركة مرة أخرى. والآن نرسم الرجل الأمامي الثاني عند أسفل العنق بخط مائل قصير. للقدم نقوس الخط ونقف عند الرجل الأمامي الأول. نذهب إلى الجانب اليمنى من بطنه ونرسم الرجل الخلفي الثاني بخط قصير إلى الأسفل. نقوس الخط ونرجع، ونكمل بخط مائل إلى الأعلى لنغلق الشكل. للمخالب نذهب إلى طرف كل قدم ونرسم 4 أقواس صغيرة، قوس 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 وقوس. وأخيراً هيا لنلون الضربان. نستخدم قلم خشبي باللون الأسود أولاً، ونترك الشريط الذي على ظهر الضربان باللون الأبيض. ثم نلون بالشمع أو الباستيل الأسود في المناطق المظللة التي تظهر أغمق من غيرها.
هل تعلمون بأنه يوجد أنواع من الضربان يختلف في المظهر من الأسود والأبيض إلى اللون البني أو الكريمي، وهو معروف لقدرته على رش سائل قوي الرائحة عندما يشعر بالخوف أو الخطر. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا في هذا الدرس. شاركونا رسوماتكم المستوحاة من دروسنا في صفحتنا على الفيسبوك. تابعونا لمشاهدة المزيد من الدروس بالضغط على زر الاشتراك في منتصف الشاشة، وبإمكانكم مشاهدة الدروس الأخرى من خلال الضغط على الاقتراحات الظاهرة على الشاشة أيضاً. شكراً لمتابعتكم لنا، ونراكم في درسنا القادم. مع السلامة.